السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل يوم بتفتح نوشن تعمل نفس الحاجات: صفحة ميتنج جديدة، تاسك جديدة، جورنالينج انتري. النهاردة أعلمك ازاي تعمل ده كله بضغطة زرار واحد. أهلا بيك في الحلقة الخامسة من المستوى التاني Building Blocks. النهاردة هنتكلم عن واحدة من أقوى المميزات في نوشن: التمبلتس. لو انت متابع السلسلة من الأول انت دلوقتي عارف ازاي تعمل برايورتيز وحتى الفورمولاز، بس تخيل لو كل ده بيتعمل بشكل تلقائي بضغطة زر واحد. ده بالظبط اللي هنتعلمه النهاردة. يلا بينا نبدأ. خلينا نبدأ بالأساسيات. تمبل ببساطة هو قالب جاهز لأي محتوى بتكرره. يعني بدل ما كل مرة تفتح صفحة جديدة وتبدأ من الصفر، انت بتضغط على التمبلت بوتون وكل حاجة بتتملي لوحدها: البرايورتيز، الهيكل، حتى بعض المحتوى، كله ريدي في ثانية واحدة. طب ايه الفرق بين التمبلت وبين ان نعمل كوبي لصفحة قديمة؟ الفرق الأساسي إن التمبلت جواه الداتا بيز نفسها، يعني مش محتاج تدور على صفحة قديمة وتعمل لها دبليكيت. كل اللي محتاجه ضغطة زرار واحد، كل حاجة جاهزة. وكمان التمبلت ممكن تعمل فيها اوتو فيل لبعض البرايورتيز زي التاريخ، المكان، حتى بعض النصوص. ده هنشوفه دلوقتي في الأمثلة. تعالى نعمل أول تمبلت سوا، خطوة بخطوة. الخطوة الأولى: اختار الداتا بيز اللي هتعمل فيها التمبلت. أنا هختار الميتنج داتا بيز. اضغط على علامة السهم الصغير جنب كلمة نيو، هتلاقيها في أعلى اليمين. الخطوة التانية: اختار نيو تمبلت. دلوقتي نوشن فتح ليك صفحة فاضية، بس المرة دي كل حاجة هتحطها هنا هتتكرر في كل صفحة جديدة لما تستخدم التمبلت ده. يلا نصمم التمبلت. أنا هسميه ميتنج نوتس تمبلت. أول حاجة البرايورتيز. أنا عاوز كل ميتنج يكون فيه ديت، وده هيكون اوتو فيلد بتاريخ النهاردة. تندس، ودي هتبقى مالتي سيلكت برايورتي. ميتنج تايب، ودي هتبقى سيلكت، هتبقى عبارة عن الانترال كلاينت او تيم ميتنج. تمام، دلوقتي نيجي للمحتوى نفسه. الهيكل بتاعها هيكون اجندة وتحتوي على الشيك بوكس الفاضية. ديسيشن بوينتس، مكان اكتب فيه الحاجات المهمة اللي اتقالت. اكشن ايتمز، ودي هتكون عبارة عن تو دو ليست للحاجات اللي محتاجة فولو اب. ونيكست ميتنج هيكون فيها التاريخ والموضوع للميتنج الجديد. الخطوة التالتة: احفظ التمبلت. اضغط على علامة اكس في الاعلى والتمبلت بتاعك دلوقتي جاهز. تعال نجربه. لما اضغط على السهم جنب نيو دلوقتي هلاقي التمبلت بتاعي ظاهر. اضغط عليه وبوم، كل حاجة جاهزة. تاريخ اتملى لوحده، الهيكل كله موجود. كل اللي عليا ان نملى التفاصيل بس. تمام، دلوقتي خلينا نشوف امثلة تانية عشان تفهم قد ايه التمبلت ممكن تكون قوية. المثال الاول عملناه دلوقتي ميتنج نوتس. ده مثال لو بتحضر ميتنج كتير، كل ميتنج بيكون ليه نفس الهيكل، نفس البرايورتيز، فليه تضيع وقت وتعمله من الأول كل مرة؟ المثال التاني دايلي جورنال. لو بتعمل جورنالينج يوميا التمبلت ده هيغير لك حياتك. البرايورتيز أول حاجة هيكون معانا دي أوتو فيل علشان كل يوم يتسجل تلقائيا. مود، وده هيبقى سيلكت برايورتي، هيكون عبارة عن هابي أو ناتشورال أو لو. انرجي ليفل، هيكون فيه هاي أو ميديوم أو لو. دلوقتي الهيكل. مورنينج ريفليكشن، السؤال الأول هيكون مثلا What am I grateful for today؟ ده بيخليك تبدأ يومك ببوزيتيف انرجي. تحتها توب 3 برايورتيز، ايه أهم 3 حاجات عاوز تخلصهم النهاردة. ايفنينج ريفيو، في نهاية اليوم هتجاوب على الأسئلة What could be better و What went well. وأخيرا tomorrow focus، عشان تبدأ بكرة وانت عارف هتعمل ايه. تخيل كل ده بيتعمل بضغطة زر واحدة كل يوم. مش محتاج تفكر في الأسئلة، مش محتاج تصمم الصفحة، فقط افتح واكتب. المثال الأخير وده للكونتنت كرييتورز. لو بتعمل محتوى إذا كان يوتيوب، انستجرام، بلوج، أي حاجة، التمبلت ده هينظم أفكارك بشكل رهيب. البرايورتيز، عاوزين التايتل يكون عنوان الفكرة، والبلاتفورم هتحتوي معانا على اليوتيوب، انستجرام، بلوج، تيك توك. الستيت هيكون ايديا أو ان بروجريس أو ريدي أو بابليشد. برايورتي هاي، ميديوم، لو. الهيكل هيكون معانا المين ايديا، وصف سريع للفكرة. والكي بوينتس، النقاط الأساسية اللي عاوز تغطيها. والريسورسز نيدد، ايه الحاجات اللي انا محتاجها علشان تنفذ الفكرة دي. والنوتس، اي ملاحظات تانية. ومع كل فكرة جديدة كل ده بيظهر تلقائيا، مفيش افكار بتضيع، كل حاجة منظمة وجاهزة للتنفيذ. طب لو مش عاوز تصمم التمبلتس من الصفر، في حل.
طبعا نوشن عندها تمبلت جاليري ضخمة، تعالى اوريك ازاي تدخل عليها. في اي صفحة اضغط على علامة الزائد في السيدر بار، وبعدين اختار تمبلتس. هتلاقي آلاف التمبلتس الجاهزة: Productivity Systems، Project Management، Personal Dashboards، وحتى تمبلتس للستودنتس والفريلانسنج وشركات كاملة. ازاي تستخدمهم؟ بسيطة، اختار التمبلت، اضغط على Use This Template، ونوشن بتستورده ليك في الورك سبيس بتاعتك. وطبعا ممكن تعدل عليه زي ما تحب، بس تنبيه مهم، مش كل التمبلت هيكون مناسب ليك. بعض التمبلتس معقدة جدا للمبتدئين، وبعضها بسيط جدا للمحترفين. نصيحتي ابدأ بسيط واستورد تمبلتس بس لما تكون فاهم هتستخدمها ازاي. ما تستوردش 20 تمبلت في يوم واحد، لانك مش هتستخدمهم وهيبقوا حمل مش اكتر. قبل ما نخلص خلينا نتكلم عن شوية بيست براكتس للتمبلتس. رقم واحد، خلي التمبلتس بتاعتك بسيطة في الأول. ما تحاولش تعمل تمبلت معقدة جدا من أول مرة، ابدأ بالأساسيات وزود عليها بالتدريج. رقم اتنين، استخدم برايورتيز بذكاء. مش كل حاجة محتاجة برايورتي، أو مش هتستخدمها في الفلتر أو في السورتس، ممكن تسيبها كنص. رقم تلاتة، اعمل التمبلت لأي حاجة بتكررها أكتر من 3 مرات، دي القاعدة الذهبية. لو لقيت نفسك بتعمل نفس الحاجة تالت مرة، وقفها واعمل تمبلت. رقم أربعة، راجع التمبلت بتاعتك كل شهر. احتياجاتك بتتغير، الورك فلو بتاعك بيتطور، فالتمبلت لازم تتطور معاك. شيل اللي مش بتستخدمه، حسن اللي بتستخدمه كتير، وضيف تمبلتس جديدة لو محتاج. وده كان كل حاجة عن التمبلت. تلخيص سريع، التمبلتس بتوفر وقت، بتديك كونسيستنس، وبتخلي شغلك يبان احترافي. استخدمها في أي حاجة متكررة، سواء كونتنت بلاننج أو ميتنج أو جورنالينج. الفيديو اللي جاي هنتكلم عن لينك الداتابيز، ازاي تعرض نفس البيانات في أماكن مختلفة بدون ما تكرر الشغل، وازاي ده بيخلي نوشن أقوى بمراحل. وطبعا الهدية المجانية بتاعت الحلقة دي 3 تمبلت باك جاهزة، فيها التمبلتس اللي شرحناها النهاردة، جاهزة للاستخدام. هتلاقيهم على الجيم رو، اللينك في الوصف. ولو استفدت ما تنساش تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس عشان توصلك كل الحلقات الجديدة. شاركنا في الكومنتات ايه أول تمبلت هتعمله. نشوفك الأسبوع اللي جاي مع حاجة أخرى.